les amis, j'espère que vous allez bien. Bon, la dernière vidéo, on a parlé de la conception, on a fait les thèmes, la mise en forme du document, les filigranes, les couleurs et les bordures de page. Maintenant, غادي ندوزو la mise en page. هنا ما كاينش بزاف ديال الحوايج، كاين des trucs simples à savoir. غنشرحهم وابخي غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى plus importante في الوورد ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو بها هي لي مارش. شنو هما لي مارش؟ لي مارش هما هاد ليسباس اللي عندي ما بين لو تكست و لو دوكيومون، وهاد الفراغ هذا منين غادي نبرك على مارش غادي يبان لي بلي انا خدامه في ديمارج نورمال. ديمارج نورمال سافو دير مخليه 2.5 ديال لي سنتيمتر على اليمين و 2.5 سنتيمتر على الشمال و 2.5 سنتيمتر من الفوق و 2.5 سنتيمتر من التحت. سي جامي درت هاد اللارج عندي من على الشمال 5.08، يعني خصو يخلي لي 5 سنتيمتر على الشمال و 5 سنتيمتر على اليمين. ها نتوما كي كتشوفوا الكتابه خدات هاد لا فورم، لحقاش لو تكست ياخذ لا فورم سولون لي مارج اللي حنا اختارينا. سي بون، نقدو نديرو دوطخ مارش بيرسوناليزي، ما علينا غير نبركو هنايا في مارش بيرسوناليزي. غادي تخرج لنا هاد لاباج هادي. هنا نقدو نلعبو على سنتيمتراج ونديرو اللي بغينا. سي بون. بون انا غادي نرد مارج نورمال وغادي ندوزو دابا الاورينتاسيون. اورينتاسيون عندي بورتري بيزاج، سواء كيكون لو دوكيومون او مود بورتري سواء او مود بيزاج. هادشي اللي كاين في اورينتاسيون. بالنسبه لاطاي حنا دابا تنخدمو في ان دوكيومون طاي لا في ديالو طاي A4. نقدو ها نتوما طاي A4، نقدو نختارو A3 A5. راه عندنا بزاف ديال لي طاي ديال لي دوكيومون، ولكن حنا نورمالمون تنكونوا ديما تنخدموا الوورد باغ ديفو تيخدم على A4. حاجه واحده اخرى نقدو بيان سور نديرو اوترو تاي دو بابي. من هنا عاوتاني كنديرو سنتيمتراج اللي بغينا في لا لارجور و في لا هوتور ديال لو دوكيومون ديالنا. بالنسبه للكولون هنا كي كتشوفوا حنا خدامين على ان تكست. هاد لو تكست نقدو نقسمو له كتابته سور 2 اولا 3 بو امبورط، بحال ديك الكتابات ديال لي جورنو وديال لي ماغازين اللي كنلقاو ديما في لي جورنو في لي ماغازين. بون جو في فو مونطري باغ اكزومبل. انا غادي ناخذ هاد الباراغراف هادي وغادي نقسمها على 2. ها نتوما كي كتشوفوا هي نفس الباراغراف ولكن تقسمات ليا على 2. باغ اكزومبل غادي ناخذ هاد الباراغراف هادي و جو في لا ميتر ا droite. غادي ناخذ هاد الباراغراف هادي وغادي نديرها سور 3 وغادي ناخذ هادي نديرها ا gauche كوم سا. حاجه واحده اخرى باغ اكزومبل راه حنا ما محبوسينش اننا نديرو غير هادشي اللي عندنا في هاد الكولون. نقدو باغ اكزومبل هاد الباراغراف هادي نقسموها على بلوزيغ كولون، نبركو في اوترو كولون ونقدو نديرو بيان سور حتى 6 7 بو امبورط لي نومبر دو كولون اللي حنا بغينا نقسمو عليه ديك الباراغراف ديالنا ولا ديك لو تكست ديالنا. وكي كتشوفوا ها هو دا لو تكست ديالنا تقسم على 6 ديال لي كولون. هادشي اللي كاين. دابا نرجع لو تكست ديالي كيما كان وغندوز لسو دو باج. سو دو باج باينه كتنقز لنا من صفحه لصفحه في الوورد، اولا تتنقز لنا بدي باج بير اولا دي باج امبير. مهم بحال دابا تنقز ليا من 1 ل 3 ديريكتومون اولا من 2 ل 4. غادي نديرو لسو دو باج. هنايا بير وهنا امبير، غنبرك على امبير. هاهي دي كي كتشوفوا هاهي دي نقزات لي 3 سور 3، يعني نقزات على جوج ماشي مشاتليش ب 1 2 عاد 3. الا درت ان سو دو باج واحد اخر غادي يمشي لي ديريكتومون ل5. سي بون هادشي اللي كاين في سو دو باج. دابا غادي ندوزو للنيميرو دو لين. نرجع لو تكست ديالي كي كان تري بيان وغادي نمشيو دابا لو نيميرو دو لين. كي قلت بالنسبه لهاد نيميرو دو لين كتعطي دي نيميرو لي لين ديالي اللي عندي في لو تكست. بوغ لي نيميرو دو لين واخا ما نسيليكسيونيوش لو تكست ديالنا غنبركوه هنا في نيميرو دو لين، غنبركو على كونتينيو. غتشوفوا بلي غادي يعطيني دي نيميرو
ديال شاك ليني عندي في لو تكست. نقد باغ اكزومبل نحط غير لو كورسور هنا في هذا الباراغراف وندير سوبريمي بور لو باراغراف اكطوال، يعني يزول لي نيميرو د ليني من هذا الباراغراف هادي. اولا بيان سور نقد نغوديماري بور شاك باج، يعني في كل باج يدير لي دي نيميرو دو لين، اولا بور شاك سيكسيون. هادشي اللي كاين. بون غادي ندير اوكان باش نحيد لي نيميرو دو لين. دابا غادي ندوزو لكوبور دو مو. شنو هي كوبور دو مو؟ كوبور دو مو هي، انا نعطيكم مثال باش تفهموا. كنا فاش كنكونوا كنكتبوا، فاش كنا كنقراو، كنا كنشدو كنكتبوا في الدفتر، تنوصلوا للتالي ديال السطر كتكون شي كلمه طويله، تنجيو تنقسموها، تنكتبوا النص وتنديروا شريطه وتنكملوا في السطر اللي مورا الكلمه ديالنا. وهادشي اللي غادي يدير لنا الوورد هنايا. باغ اكزومبل غنبرك انا في كوبور دو مو وغادي نديرها اوتوماتيك. غادي تلاحظوا باللي كاع الكلمات الطوال اللي عندي في لو تكست ديالي تقسموا بحال هاد بينالمون. ها هي دي بينال ودار لو بوتي تري ودار مون. عاوتاني بالنسبه لغوبريزونطون نفس الشيء، غوبريزون وعاد طون. هادي الا بغينا حنا نديرو هاد لا كوبور دو مو بالنسبه لو تكست كامل اللي عندنا في لو دوكيومون. الا بغينا نديروها مانويلمون. كومون سا مانويلمون؟ مانويلمون ça veut dire que حنا كنسيليكسيونيو لي مو اللي حنا بغينا نقسموهم اللي يكونوا فيهم ديك لو تيري. باغ اكزومبل غادي نجي مثلا، غادي نجي انا لهاد ريبريزونطون تري بيان وغادي ندير كوبور دو مو، غادي ندير مانويل. ها هو عطاني كوبي ا ريبريزونطون، عطاني هنايا كيكلينيوتي. صافي دير كو هو غادي يقسم ليا لو مو بهاد الطريقه، ريبريزون بوحديتها وطون بوحديتها. الا عطانا الكلينيوتمون هنا، كون كانت كتكلينيوتي هنا، صافي دير كو غادي يقسم لنا لو مو ريبري بوحديتها وزونطون بوحديتها. سي بون. هادشي اللي كاين. فاش غادي نبرك علاوي هانتوما غادي تشوفوا باللي الكلمه هكا تقسمات ليا ريبريزون وهنا طون بوحديتها. هادشي اللي كاين بالنسبه للكوبور. دابا غادي ندوزو للغوتري اسباسمون. بالنسبه لي غوتري ولي اسباسمون ديجا شرحتهم في اكوي، ولكن نعاود ندوز عليهم فيت في. هنا الا بغينا نديرو ان غوتري اغوش، هانتوما غتشوفوا راه il suffit تحطوا لو كورسور على الباراغراف وتموديفيو، ماشي بالضروره تسيليكسيونيو الباراغراف اللي بغيتو. باغ اكزومبل انا نحطها هنا في هذا الباراغراف الثالثه باش تشوفوا. ها شفتوا. باغ اكزومبل هنا بغيت نديرها ادغوات، كلها نرجعها كلها ادغوات، الباراغراف ديالي ترجع لي ادغوات كوم سا. سي جامي هنا بغيت باغ اكزومبل دي اسباسمون كتر ما بين لي باراغراف، وبغيت عاوتاني نهبط لو تكست كامل لتحت. سي بون. هادشي اللي كاين بالنسبه لي غوتري ولي اسباسمون. راه تقدروا تموديفيو سولون سكو فوز افي في ليكزارسيس، اولا سولون نتوما شنو باغيين ديروا في لو دوكيومون ديالكم. وبهكا غادي نكون ساليت لا ميزون باج وغادي ندوزو لحاجه واحده اخرى ان شاء الله. bon courage pour tout le monde, à la prochaine vidéo ان شاء الله. باي باي.